في اليوم الثالث من عملية بيع أضاحي العيد نحن متواجدون بالمركز الجهوي للحوم الحمراء ببلدية عين مليلة. تفضل. والله راح ربي الأضحية كيما راكي تشوفي، حاجة ما شاء الله، هاي والله ما شاء الله، ربي يتقبل منا. آمين. ان شاء الله يعيدوا الناس بكل. ان شاء الله. والعملية جاك ال message في الوقت، جيت في الوقت، ما لقيتش صعوبة؟ ما يعني كانش صعوبة والله، حتى تمت على الكيف. الحمد والله لله. الحمد لله، بنظام على الكيف خلاص. الحمد لله. والاضحية خيرتها تا ولا خيرتها أنا، خدتو هاي. خيرتو؟ انا خيرتها انا. يدخلوا بالزريبه وتتخير لي يعجبك. الحمد لله. لا، وعجبوك الحمد لله. والاضاحي تاع هذا لا، العام؟ الحمد لله، الله يلا ربي يبارك، كما راكي تشوفي. الحمد لله. في صحة. الحمد لله. ومعنا طبيب ثاني خلاونا خشينا خيرنا، هاي ذاك والله الله يبارك، كثر خير الراجل هذا، ما راح نقول لك ما الطبيب معانا ما خلاناش، الطبيب خلى الاضحية اللي خيروها يكون معانا، يكون معانا وينصحنا والله. فما تخرجوهاش تشوفها حتى يشوفها الطبيب، ها هو معنا والله، حتى يشوفها الطبيب. ربي يبارك. ان شاء الله ربي يتقبل منا. آمين. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله الحاج. الرئيس عمي تبون تاعنا قرانا ضحينا السنة، الحمد لله، والاطباء كي تشوفي فيهم ربي يبارك واقفين. الضحية راهي ما تخرجش خاطر الطبيب يكون واقف. العملية تمت يعني بالرقمنه، وانا ديت العام اللي فات، سما هذه القضية الثانية. فرق بين العام اللي فات والسنة؟ بزاف. العام اللي فات كنت برا، mais السنة عيطوا لي بالتليفون، message لحقني بالرقمنه، رانا في رحمه ربي خلاص. الحمد لله. الطباء، وزارة الفلاحة دارت الدنيا معانا. وليدنا نتاع الأطباء كي تشوفي فيهم ربي ما شاء الله. الدولة خيرنا، تخشي تخيري واش عجبك، ربي يبارك فيك، 400 علوش خير واش عجبك، كل واحد يدي اللي يحب. الحمد ربي لله. يهنيكم وتعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. الحمد لله، بصحتكم وتعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. صحة عيد. خير الرايش، تحيا الرايش ديما مرضني.